إنه لمن الولاء والاحترام أن نشكر من كان ساعدا أيمن وذراعا لا يكل وراء هذه الإنجازات، وكل من يعمل معه خلف كواليس التنمية والعطاء والبذل والنماء. إنه الرجل البناء مدير المدرسة الأستاذ يحيى جابر، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، سعادة مدير مكتب التعليم بمحافظة بيش، سعادة مدير الإدارة المدرسية، سعادة المشرفين التربويين للشعبة الإسلامية، ضيوفنا الأعزاء من مشرفين تربويين وأولياء أمور، ومن حضر حفلنا هذا المصغر، زملاء المعلمين، أبنائنا الطلاب. هذه الأمور باسمي واسم منسوبي أعضاء هيئة التدريس في مدرسة خطوة العين نرحب بكم جميعا ونحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم بين إخوانكم وأبنائكم في مدرسة خطوة العين، في صرح من صروح العلم الذي يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة يقتدى بهم، ويبلغ العبد به منازل الأبرار ودرجات العلا. ضيوفنا الأعزاء، إنه لمن دواعي السرور ومما يثلج الصدور أن نرى تواجدكم بين إخوانكم وزملائكم في الميدان في هذا المجتمع المصغر الذي لم يعد له العدة ولم يرصد له كلفة، وإنما هو عبارة عن يوم مفتوح مصغر تكرم فيه المدرسة أبناؤها الخريجين من الصف السادس، وهم يعدون الدفعة 11 لهذه المدرسة. وأيضا تكرم المدرسة الطلاب الأوائل من كل صف، وبحضوركم وتشريفكم في هذا اليوم أكثر بكثير مما ينفذ، ولكن إن دل ذلك على شيء فإنما يدل على حرصكم الواضح واهتمامكم وتواضعكم، فشكر الله لكم وجزاكم الله خير الجزاء، وهذا ليس غريب عليكم يا قادة الميدان. أيها الحضور، بهذه المدرسة معلمين متميزين ومبدعين نفذوا التخطيط المسبق لهذا العام في تربية النشء وإكساب المهارات والقدرات المعرفية والبرامج العلاجية، وسنعمل بعون الله جاهدين على أن تكون في الأعوام القادمة بإذن الله محققين لكافة أهدافنا. وكما تعودنا من الأهالي في التعاون، فنذكرهم بأن التعاون بين المدرسة والبيت سببا في نجاح العملية التعليمية، ونجاحها خير للجميع ولكن نعلم جميعا أن المعلمين أهل الخبرة والتجربة والتأهيل المهني وأهل الصبر والتحمل لأداء الرسالة. وكما نعلم جميعا بأن الفرق بين الإنسان الناجح والآخرين هو ليس نقص القوة ولا نقص المعرفة، وإنما نقص الإرادة بالنجاح. فليس هناك أسرار خفية للنجاح، بل هو نتيجة حتمية للتحضير السليم والعمل الجاد والتعلم من الأخطاء، فكل يجب أن يحصل عليه الإنسان
ويضمنه للنجاح، فعليه أن يدفع الثمن، والثمن دائما العمل والصبر والتضحية في سبيل تحقيقه. فمقياس الإنسان ليس بما حصل عليه، وإنما لما يطمع الوصول إليه، فلا يتخلى عنه حتى يحققه. ومن هذا المنطلق نوصي أبنائنا بالسير قدما لمواصلة الدراسة وعدم التخلي عنها، والجد والاجتهاد حتى يحققوا أهدافها. ولم يتحقق ذلك إلا بسهر الليالي في طلب العلم والمجاهدة في طلبه والصبر على الشدائد، وكما قال الشاعر: وما نيل المطالب بالتمني ولكن تؤخذ الدنيا غلاب. أيها الأحباب، بهذه المدرسة كوكبة من المعلمين أنعم الله بهم على هذه المدرسة التي هي الثروة الحقيقية لنا جميعا. كلهم حريصين على رفع المستوى التعليمي، وكلهم مشاركين في أي نشاط في المدرسة وفي المحافظة وخارجها. وعلى رأسهم الأستاذ صالح وكيل المدرسة الذي أنجز كل ما أسرد إليه من أعمال خلال ال4 سنوات التي قضاها في الوكالة. ورائد نشاط الأستاذ عيسى موسى الريث الذي له البصمات الواضحة في المدرسة وخارجها، مع زملائه شعبة النشاط في المكتب التعليمي ببيش وفي إدارة التعليم بصبية. فجزا الله الجميع خير الجزاء، وندعو الله أن تحوزوا فقراتنا في هذا الحفل البسيط على رضاه. فما رأيتم من حسن فدعوه في ظهر الغيب، وإن تكن الأخرى فشأن الكرام ستر العيوب. وقبل الختام أوجه رسالتي إليك أبا عبد المجيد، وأخبرك بأن فراقك علينا صعبا، ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، وستظل بإذن الله صرخا شامخا في قلوبنا ومرجعا لنا ومستشارا من مراجع العلم والمعرفة والقيادة التربوية. فحفظك الله ورعاك أينما كنت، ووفقك الله في الدارين. هذا ونسأل الله أن يجعل أعمالنا خالصة لوجه الله. ونسأل الله أن يجعل أعمالنا خالصة لوجه الله، ووفق الله الجميع لما فيه خير لهذا الوطن الغالي في ظل حكومة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وولي عهده الأمير محمد بن نايف، وولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، وأن يسدد خطاهم لما فيه مصلحة البلاد والعباد، وأن ينصرهم على أعدائهم. هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.